انا ابن العراقية ورفيج الموت. انا ابن العراقية، يا انا ابن العراقية ورفيج الموت. انا ابن العراقية، انا ابن الما يضم راسه، عراق وغيرته بساسه، جد الباسه ومداسه بحرب صفين. المرأة تلذني مالاتي، اهد بطرق كلماتي، اذا خلصن جيلاتي لساني ثور. وحق الحق بجيها، سلمكم واسحق عليها، هاي المرة شاريها الطلب بروح. هاي المرة شاريها الطلب بروح. ايوه انا ابن العراقية ورفيج الموت. انا ابن العراقية ورفيج الموت. لو شيل العلم لو بالعلم ملفوف، انا براس السواتر بالحرب تختل. انا ابن الذي يسحب لسان اقسام، وقت كان الفشق عند العرب يرتل. وابن الهلهلة لبست الشيل احزام، وقضت كل العمر عالساتر تهلهل. انا حكاية منهد تترك بذنكم موت، انا شنها الحكاية مسددة وتقتل. طلابة طلابتي وما تخلص ويا ابليس، وشواجير سور وارميهن ترتل. ما ثني ابد، ما ثني ابد، بالركبة عد تعيب، ثني الركبة عد البرمي يفشل، ثني الركبة عد البرمي يفشل. انا ابن العراقية ورفيج الموت. انا ابن العراقية، يا انا ابن العراقية ورفيج الموت. انا ابن العراقية، راح احكي لك حكاية، انا بالموت كفاية، صرت للكون تجاية، اخاف يميل. دور بالكتب عني، مراجل زودهن مني، انا الشيعي وانا السني، احذرك روح. اذا هدينا هدينا، ولا مرة احنا ردينا، تغير القاع لو جينا وتصيح الغوث، تغير القاع لو جينا وتصيح الغوث. إذا شدني الخاجية أخوف الخوف، إذا شدني الخاجية أخوف الخوف. مو من موت أرجع، أرجع على الموت. عراقي وصيتي عالي وزاد فوق الحد، ما خلي سواتر، ما خلي سواتر، صدري ساتر صار. الفشق لما انتضايق بي يظل يلبد. ما عدنا مرة، ما عدنا مرة تبكي على ابنها الطاح، لا بل هلهلت من قالوا استشهد. امي حشمتني، وامي قالت روح، وقالت عبرة منك كون لي ترد. اريدك كون ترجع يما بالتابوت، ومو شكلي تطشلك يما طشلك صد. يا داعش، يا داعش زلمة ما مش عندك اتحداك، وصلت بنسلك احسب لحد سابع جد. بس نسوان، بس نسوان عندكم لا حشا النسوان، المثلكم زحمة بالنسوان هم ينعد، المثلكم زحمة بالنسوان هم ينعد، المثلكم زحمة بالنسوان هم ينعد. انا ابن العراقية ورفيج الموت. انا ابن العراقية، التوزيع الشبكي حسين ابو غضب التميمي. انا ابن العراقية، لك وصل لبيتك يا داعش واسحق لحيتك، بعد ما مش استخطيتك وانا تلكون. سؤال وصعب تفسيري يا داعش شوف لك غيري، اذا البس مغاويري البسك موت. انا ابن العراقية شريف امه على النية، وامك خلها مخفية اش نريد نقول، وامك خلها مخفية اش نريد نقول، يا ابن الخلها مخفية اش نريد نقول، يا ابن الخلها مخفية اش نريد نقول. اذا صحنا علي بوقت الحرب مرات، نشوف رقابهم حد الشتف تنزل. غزل عد الحرب، غزل عد الحرب والمغزل بيمناي، وبكيف صفت يا ساعة بيها غزل. اغربلها الوجوه واعرف المطلوب. العشق واقضيهم تغربل، ابن هور ومدن وارفس القاع تجيب، واضرب بالحرب لا ملن ولا جل، متروس القصص من غيرة العباس، وانطب للحرب نتمندل تمندل، لو شيل العلم لو بالعلم ملفوف، انا براس الحسين وما اطخ لو ذل، انا براس الحسين وما اطخ لو ذل. جاي يضحك، جاي يضحك ولكن ماني بطران، على البطران اضحك وابتسم. جاي يا داعش، يا داعش منه قال لك طب الانبار، ياهو الوهدناك وغشك بهاي، شني الدزك علي ما فهمك زين، ما قال لك بالله يعارك وياي. عراقيين، عراقيين نعشق شمس تموز، ما بينا اليلود بكتر الفياي. عراقيين نعشق شمس تموز، ما بينا اليلود بكتر الفياي. نمشي على الارض، نمشي على الارض حفاي مو عوز، ارضنا طاهره ونمشي احنا حفاي، ارضنا طاهره ونمشي احنا حفاي. انا ابن العراقي. الهندسه الصوتيه والتوزيع خالد الديراوي، بصوت سيد حسين الموسوي، من كلمات الشاعر المبدع كاظم الحمداني والشاعر المبدع حازم المشرفاوي. المراجل مالاتي اهد بطريق كلماتي، اذا خلص انجيلاتي لساني ثور، وحق الحق بجيها سلمكم واسحق عليها، هاي المرة شاريها الطلب بروح، هاي المرة شاريها الطلب بروح. ايوه ابن العراقي ورفيج الموت. التوزيع الشبكي حسين أبو غضب التميمي.